قبل ما تفرجوا الفيديو خاوتي ما تنساوش تابونيو في لاشين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كامل جديد من عند قناة ميديا ديزاد. السلام عليكم متابعي قناة ميديا ديزاد خوتنا الكرام، جيناكم في فيديو وخبر جديد. في هذا الفيديو راح تسمعوا ما يقوله محلل تونسي حول الانقلاب الأخير لإسراف الدولة الفاشلة الفرنسية ودور الصحافة الجزائرية في كشف هذا الانقلاب بكل تفاصيله. قبل مشاهدة الفيديو كالعادة وصلوه 4000 لايك ومرمدوا أبناء فرنسا اللي ماهوش عاجبهم الحال من حقيقة البلد الخانز فرنسا. والآن خليكم مع الفيديو. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفاصيل مثيرة عن انقلاب عسكري في فرنسا. ما قصة هذا الانقلاب ومن وراءه وما هي حيثياته، وخاصة الظرفية العامة لماكرون الذي تنهار شعبيته بأسباب كثيرة في الواقع، من خسارة صفقة الغواصات الأسترالية والإذلال الأمريكي الأسترالي إلى سترة الصفراء إلى أزمة كورونا. انقلاب في فرنسا كان في السودان أو في مالي أو في دولة أفريقية من دول العالم الثالث، لكن آخر عملية انقلاب حقيقية وجدية كانت سنة 1961 ضد شارل ديغول. طيب، لما نحكي عن انقلاب في فرنسا، انقلاب ضد من؟ ضد الأوليغارشية الحاكمة. شرحت في أكثر من برنامج من هي الأوليغارشية الحاكمة بسرعة. الأوليغارشية مثلا في فرنسا هي توتال، داسو، بيجو، رينو، سيتروان، تشوفها الشركات الكبرى العملاقة. هي الأوليغارشية، هي تحكم، هي تملك فرنسا ولا تحكم مباشرة. بالنسبة لها ساركوزي أو ماكرون أو غيره هم مجرد موظفين عندها، يعني مجرد موظفين. الموظف اللي يحترق ترمي به حتى في السجن مثل حالة ساركوزي. فماكرون هو مرعوب الآن من أن الأوليغارشية الملكة الحقيقية لفرنسا ستتخلى عنه وتبحث عن بديل له. من يحارب هذه الأوليغارشية؟ يعني ليس كل الشعب الفرنسي قابل بحكم الأوليغارشية الحاكمة في فرنسا صانعة الرؤساء. هم عادة إما اليسار الشيوعي الراديكالي أو اليمين القومي الراديكالي. أيضا اليمين القومي الراديكالي ومدفوعا ومدعوما بالكنيسة الكاثوليكية الفرنسية التي ترى منذ الثورة الفرنسية اليوم هذه أوليغارشية برجوازية صناعية مالية تتحكم في رقاب الفرنسيين ولا تريد أن تفرط في السلطة ولا تشارك في السلطة. الأوليغارشية حكيت في أكثر موضوع عن الأوليغارشية الفرنسية. إذن هذه المحاولة لهذا الشخص ومجموعته هي ضد الأوليغارشية في نهاية المطاف، وليس حتى ضد الشخص ماكرون. لكن لماذا الآن ماكرون طبعا يسعده مثل هذه الأخبار؟ لأنه يبحث عن تعاطف شعبي، لأنه شعبيته انهارت لأسباب عديدة جدا، منها سترة الصفراء التي فضحت الأوليغارشية وفضحت حكم ماكرون. وماكرون موظف عند هذه الأوليغارشية، يعني لما أقول موظف لما تريد أن تتخلى عنه تتخلى عنه في أي لحظة وتبقي حتى بالسجن. ذكروا ساركوزي وما حدث له. ماكرون طبعا في وضع صعب كما قلت، تم إذلال فرنسا بحكاية الغواصات، حاول بدوره أن يمارس العنجهية والأبوة ضد الجزائر ودول المغرب العربي، لكن الجزائر تصدت له بشكل كبير جدا وضربات قاتلة، منها منع الطيران الفرنسي العسكري من المرور فوق الأجواء الجزائرية وضربة بضربة وسحب سفيرة إلى آخره، فبدأ يتراجع. أيضا ضربة من الأمريكان والأستراليين، ضربة من الجزائر. فيبحث عن تعاطف شعبي. ربما وسائل الإعلام الفرنسية تهون من هذه العملية حتى تكسب ماكرون نوع من الشرعية، وأنه حارس الديمقراطية بين مزدوجين وحارس الجمهورية أيضا في فرنسا. لكن فرنسا والانقلابات العسكرية نعم، في من بدأ مساء يوم 21 أفريل 1961 حتى 26 أفريل، يعني تقريبا ل5 أيام، حدث انقلاب عسكري في فرنسا ضد شارل ديغول، لأنه ضباط عسكريين جنرالات الجيش الفرنسي لا يريدون استقلال الجزائر ويريدون أن تكون الجزائر فرنسية، فسعوا للانقلاب العسكري على شارل ديغول واحتلال
الإليزي يعني قصر الرئاسة. منذ ذلك الحين طبعا ثم حركات يسارية ويمينية متطرفة إرهابية، لكن الحديث عن انقلاب حسب رأيي الأوليغارشية الفرنسية ربما أيضا بطلب من ماكرون تقوم بتضخيم الحدث. سنرى ما جاء. العملية أو جاءت بها صحيفة يومية لو باريزيان الفرنسية، عنوانها يعني عملية أزوق الكشف عن إحباط محاولة انقلاب في فرنسا. صحيفة لو باريزيان الفرنسية تقول أن السلطات الأمنية في البلاد أحبطت محاولة انقلاب كان يقودها سياسي يميني متطرف. صحيفة لو باريزيان قالت أن المخابرات العامة الفرنسية أحبطت انقلابا خطط له النائب السابق للحركة الديمقراطية موديم ريمي داي، وأبرزت أن السلطات الفرنسية وضعت داي الشخصية اليمينية المتطرفة رهن الاعتقال الاحتياطي للاشتباه في ذروعه في التخطيط لعملية انقلابية وأعمال عنف. وأوضحت أن داي البالغ من العمر 55 عاما تم اتهامه يوم 22 أكتوبر بالإرهاب. وكشفت التحقيقات عن انقلاب مثير للقلق كان يستهدف الاستيلاء على قصر الإليزي، يعني ماشي الماكرون لاعتقاله وهو وزوجته العجوز، يعني بمساعدة العديد من أنصار داي ومنظمة شبه عسكرية كبيرة. منظمة شبه عسكرية كبيرة يعني ناس مسلحة. من جهته كشف موقع فرانس تيفي انفو أن مخطط داي يوصف بأنه سري واطلق عليه اسم عملية أزوغ، وكان منظما للغاية. وبين نقلا عن مصدر مقرب من الملف أن فكرة المخطط نشأت منذ حوالي عام بدأ المخطط في النضج في وقت كانت فرنسا تقاوم فيه أزمة صحية بسبب تداعيات فيروس كورونا. وتابع المصدر كان داي يقود عملية أزور بالمنزلية في ماليزيا. السيد في ماليزيا يقود فيها بالإنترنت، حيث كون منظمة سرية تضم عشرات الأشخاص للمشاركة في مشروعه. وأشار إلى أن المنظمة السرية تضم بخاصة مدنيين وعسكريين مع توفرهم على أسلحة حقيقية وخطة تجنيد. ويرأس الفريق العسكري جنديان من الجيش الفرنسي. أي كيف ظل مش جنرالين، مش جنرالات، مش مشكل، جنديان من الجيش الفرنسي يرأسان الفريق العسكري هذا. وأضاف المصدر كانت عملية أزوق مثيرة للقلق رغم أنه لم يتم تحديد تاريخ معين ليوم الانقلاب. وقالت فرانس تيفي انفو أن التحقيقات مستمرة بتهمة تكوين جمعية إجرامية إرهابية، مضيفة أنه قد يتم متابعة الموقوفين كذلك بتهمة تهديد أمن الدولة. تهديد أمن الدولة وهذه عادة ما تهم الموجودة في الدول الأفريقية ودول العالم الثالث واللي الصحافة الفرنسية تسخر منها. أنا من التفاصيل طبعا الباريزيان جريدة يومية قوية ثم أخذتها وكالة الأنباء العالم الكل الآن يتناول هذا الموضوع. أنا أعتقد ثم مبالغة كبيرة جدا في هذا الموضوع. أنا أعتقد هي رقصة الديك المذبوح لماكرون الذي يخسر شعبيته ويستعطف الأوليغارشية الحاكمة لتدعمه أو الأوليغارشية المالكة، وأنه في شطحاته خسر مع الجزائر، خسر مع الأمريكان. أيضا حكاية فضيحة أخرى هي تدريب عناصر انفصال الأدوية الماك في تشاد، يخسر في مالي لصالح الروس، في جمهورية أفريقيا الوسطى خسر لصالح روسيا. أفريقيا تتمرد عليه، تتمرد على فرنسا وعلى الفرنكفونية وعلى اللغة الفرنسية. أهانوه الأمريكان وأذلوه بشكل واضح مع حكاية 56 مليار دولار لصفقة الغواصات التركية. كما قلت حاول مع الجزائر، تونس، التأشيرات يتخبط. ربما الآن يريد أن يضخم شيء موجود وأكيد يعني ليس من فراغ، لكن حديث مانشيتات انقلاب واحتلال إليزي ربما مضخم جدا لحسابات انتخابية ولاستعطاف الناخب الفرنسي. في كل الحالات ماكرون في ورطة حقيقية، ماكرون في حالة ضعف شديد، ماكرون يستدعي الأوليغارشية المالكة الحاكمة الحقيقية في فرنسا في أن لا تتخلى عنه وتدعمه في الانتخابات القادمة ليكون رجلها ليخدمها بإخلاص وليقدم خدماته مثل ما فعل
ويفعل الآن رغم احتجاجات السترات الصفراء. والله يا ليت مثلا الإعلام الجزائري هاي فرصته، وخاصة باللغة الفرنسية، يفتح هذا الملف، ملف محطة الانقلاب، ويستدعي ناس منهم، لأنه الآن كما سترون الموجة كاملة ستتحدث عن هؤلاء الانقلابيين، ولن يعطيهم أحد الفرصة للحديث هم، نريد أن نستمع إلى وجهة نظرهم بالتفصيل، من هم وماذا يريدون بالضبط، لأن الأوليغارشية ربما تستخدم كل وسائل الإعلام لتهميش هذه الجماعة وعدم الحديث عنها كما يجب. في كل الحالات واضح أن التوقيت بما أن العملية لأكثر من عام، التوقيت الآن هي محاولة ماكرونية لاستعطاف الناخبين الفرنسيين، وبخاصة لاستعطاف الأوليغارشية المالكة لفرنسا. انقلاب في فرنسا، يا نعم يا سيدي، بالتالي يا فرنسيس ما عدتوش تسخروا انقلاب في مالي وانقلاب في السودان، أو حتى أنتم عندكم الانقلابات العسكرية. وشكرا لكم. وفي الأخير ما تنساوش ديروا لنا جام وتشاركونا رايكم في التعليقات. سلام.